ينشق. اي صارت بي فتحه منه. اليوم طبعا جايب اكثر من وجبة من مطعم سوبر صوص فرع حي الاعلام. يطلع ويانا اول شيء نجربه برجر ايام زمان، هي هاي اللي طلعت اول وحده. برجر حلوة رهيبة، بسم الله. من اسمها برجر ايام زمان، يعني ما بيها اضافات هواي، بس الطماطه والخس وال finger والبرجرايه. طيبة ما شاء الله، والصمونه هشه، وحجم البرجرايه كل زين. الوجبة الثانية اللي هي ال brisket fries، كمية اللحم ما شاء الله. طبق رهيب ما شاء الله، مليان بطاطا ولحم والصوصات رهيبة، وطعم اللحم كلش طيب ما شاء الله. وهسه عندنا سندويشه الكوماندوز برجر، باعوها شلون الكوماندوز رهيبة ما شاء الله. نشيل نص ونص نغلفه هيجي، نحطه هنا. بالبداية حرت بيه. الكوماندوز مثل ما تشوفون تيجي قطعه اللحم double. شوف ذني شلون حلوات ما شاء الله. اللي يحبون البرجر ال double هيجي ورهيبه ياخذون الكوماندوز كلش top. مو صحيح كابتن؟ اليوم حتى المي سوبر صوص. هسه اروح اكمل الجولة مالتي، يراد لي 50 كيلو يلا احرق هندنا اللي كلتهم، والحمد لله والشكر ربي، الله يزيدنا ما شاء الله.